Oh là là. قول لي اش كدير في الحياة؟ كتخدم؟ راه بارك الله. شنو كتقرا؟ ما نقولهاش، راه عارفه شنو قولي هي. ايمان، شنو كتقرا يا زين؟ كنقرا l'informatique. يلا شديت. تبارك الله. بشحال قبضتيه؟ 14. علاش درتي l'informatique؟ كون درتي بعدا غير L'informatique حيتاش مطلوبه، حيت هي اللي مطلوبه دابا. حيدها حاجه. مزيانه. فيها عامين. فيها عامين، من بعد غنكمل 3 ans ديال l'ingénieur. هادي باش تجيب la licence. باش ناخذ ماستر. ماستر ديال l'informatique؟ اه، ingénieur دابا. تولي تصاوب التليفونات؟ لا ويلي، تليفونات، programmation. Programmation. يقول لي كوكا، ولكن عارفه شنو هي. لا، وانت زعما زويونه وما بغيتش نلبقها لك في وجهك. خلي 2024 تبدا عندك زوينه. راه عارفه انا شنو هي. وما تبعوش في بالهم. عندك يونس. لا غزال، ايوا. ايوا، من عندك. كي دايرة مع الحب؟ باينة فيك كتحبي. انت كتشوفني في تيك توك وكتقول لي الحب. ولا راه علاش كتجيو هنا؟ راه كتجيو غير الحب اللي كيصيفطكم هنا دابا. انت ما عندك حتى، لا باينة فيك عندك شي واحد. انا والله ما عندي شي واحد. علاش كتحلفي؟ وصافي. هو عاد ها هو كيكتب هنا، كيقول لك حط نمرتك. نقول لك نمرتك؟ يا اه. اه، ها هما كيحطوا نمرتك هنا. لا، قول النمرة. ومع معليش. ها معليش، نقول. عاود كتبها، عاود كتبها. داك الدري عاود كتبها. 0 مشات كتطلع بالزربه. خليو السيد يكتب النمره، عندها 10. عزيز وضحك. اش درتي البارح؟ سهرتي مع داركم؟ لا لا، والله ما درت حتى شي حاجه، بقيتها في الدار. مزيان. صافي، ما كنتش بداك الشيء حرام. علاش؟ اه. حرام حرام. حرام، ونشره بادرك هنا حلال. ما ماشي هكاك، الناس حشومه كي اه. ويلي على حرام، واش انت هبيل؟ هذاك راه غنهار احتفل معايا نحتفل معاك، احتفلتي بلو راه لحقاش داك. اختي كتعصبوني، تقحبي. راس العام حرام، راس العام حرام، وهاد الحالة اللي هي فيها حلال، فهمت؟ سطا. في خبارك راه بابا كيشد repos هاد النهار ديال راس العام على وديتنا حنا باش ما نخرجوش. عارفكم كطيروا، كون كان حاضيكم كاع ما يشد repos لحقاش. كنطيرو. وكون كان تايق فيك على هو علاش يجي حداك؟ انت قنيه، على هو كان تايق فيك يحضيك، عارف كي بعقلك. قالت لك باك يشد repos باش يحضيهم. اصلا الدولة كتعطيهم repos، راه ماشي باك اللي كيشد repos. راه كاينه عطله وطنية في راس العام. واصلا جاتو معاه ال repos، صافي وهداك. ولا ماشي جاتو مع ال repos، هي كان عندها repos اصلا وحداكم. Alors البارح دار لكم السلسلة ولا سد عليكم في البيت ولا اش دار لكم؟ لا لا لا. واش كنتم انت واختك؟ حسن عوانو مسكين، عنده هاد الزين كامل، راه تلقاه جالس بلا خدمه، خدام وكيفكر في بنته ياك ما كلا ليها شي واحد الحلوه. اللي عنده شي بنت زوينة راه عنده بحال الوسواس في الراس، surtout لا كان هو شي واحد، surtout لا كان شي اب زلال ودوزها على بنات الناس، فاش كيولد بنته. انا ما كنتش كنهضر عليك، كنهضر en général، فهمتيني؟ فاش كيكون شي واحد هكا زلال وموالف داك الشيء، فاش كيتزوج وكيولد شي بنت زوينه، عرفتي كيعيش مدمر، كيقول دابا يديرو، لحقاش هو داكشي اللي كان كيدير كيولي كيخاف يدار لبنتو، كتلقاه عايش ما مرتاحش ومستريسي ومعصب، لحقاش الكارما، وفي الاخير غيطرا داكشي اللي دار، سبحان الله. فهمتك، اه بصح. ديما داك، لحقاش صفي تشرب. ما يمكنش انت تفليتي على قشله، ما يمكنش انت تفليتي على قشله بلاد الناس وطمعتيهم ووعدتيهم وبيعتيهم العجل وبيعتيهم الاكاذيب، وتجي انت تدوز لك طريفه. لا، كما تدين تدان. وداك الشيء اللي كاين بصح والله. ولكن عاوتاني العقل هنا كيلعب دور، يعني واخا هو يكون هبيل، لا البنت بحال انت دابا باينة فيك بعقلك، ما محتاجاش زعما الضغوطات. ماشي غنشكر في راسي، ولكن انا بعقلي. وراه درتيها، الا درتيها راه غير مصلحتك حبيبتي. عقلك الا درتيه ينفعك، ما درتيهش راه انت اللي مخوره، حقاش اي حاجة غتنفعك انت. ومازال صغيره، مالكم دربانين؟ وليت 18 عام، راه عاد لهاو براسكم. عاد حاولوا تقسموا اجزاء حياتكم، ما تخلطوش العلاقات في الخدمه، لا العلاقات والقرايه، العلاقات والخدمه. ركزوا. ركزي في قرايتك تتشديها، ركزي في قدمتك عاد تفرغي شي حاجه. اما ديرهم بثلاثة في دقه ما كيبقى عندك الراس لا للقرايه لا للخدمة لا للعلاقات. يعني حاولي فهمتيني تقسمي داكشي باش تكوني مرأة زعما مرأة مقده. يلا. قراي، كملي قرايتك، ويكون الشغل الشاغل ديالي هو قرايتي، نكمل قرايتي ونشد داكشي اللي بغيت، عاد نختار l'étape الثانية موراها بغيت نخدم، غادي نركز في خدمتي حتى نشد المنصب اللي بغيتو انا باش نطرق بزاف د المسامر، وديك الساعات نتفرغ للعلاقات باش لا شي راجل يدخل، غيدخل على من؟ غيدخل على وحده قاريه، وحده خدامه، يعني كلمتي بكلمتك ورايي برايك، وما تبقاش تمنى عليا بفلوس الحمام. انا مراة مقعده، مراة عامله، وتا ولادي نعلمهم ما نعلمهمش الاتكاليه وبقاو ديما معولين على باهم بحالي، لحقاش الولاد فاش كيجيو كيلقاو الام مدبره وحادقه تياخذوا منها، لحقاش التاثير الاولي ما عند امنا، واخا بانا كيكون حاضر mais الام عندها تاثير اكبر. فاش كيشوف الاب امه مقده وعامله وكتجيب الفلوس وعندها la carte bleue ديالها وعندها الشيك ديالها، ماشي بحال قولي لباك يعطينا فلوس التقضيه، قولي لباك يعطينا فلوس الحمام، قولي لباك، فهمتي؟ ديك قولي لباك الدري كتلقاه ولف قولي لباك قولي لباك، كيخرج اتكالي لحقاش كلشي معول على باه. منها ماشي معول. Non، منها déjà في المجتمع كتديروا فوارق، لحقاش الراجل كيولي كيستعمل السلطة وهي لحقاش هو اللي كيسير، كيولي كيمن على المراة ولادها، كنوكلكم كنشربكم، كتسمعوها وكيسمعوها كلشي، يعني تولي تحاسب على الماكلة والشراب. ومنها كما قلت لك كتخلق هذيك، ومنها كتخلق ولاد منهزمين، فهمتيني؟ يعني الشخصية اهم من اي حاجه، الشخصية تكون قويه. يلا الزين، نتمنى لك مستقبل زاهر في حياتك وتكوني informaticienne قد الدنيا. سلام. سلامة يونس. شوفي الا بغيت نهاكي شي compte هاكيه ليا. نهاكيه ليك، يلا. حلتي؟ والله غنكمل. ندير لك abonner، انا ندير لك abonner وصافي نبقى نخدم انا وياك، سير. يلا صافي، bye bye.